يا ابن الشهيد زغرتي، كل الشباب وناديكي. هي محمد نجم الشهادة. هي وانا تمنيتك يا أمه، هي وتمنيتك بالشهادة. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله ومحمد حبيب الله. لا إله إلا الله ومحمد حبيب الله. لا إله إلا الله ومحمد حبيب أبوه. لا إله إلا الله ومحمد شهيد الله. خالتي بداية شو بتحبي تدعي لابنك؟ بتمنى له الخير، بتمنى له الجنة، بتمنى لكل فلسطيني هذه الشهادة مثل شهادة ابني، والحمد لله نالها رغم اني بعرفش عنه اي شيء. الحمد لله اتحمم ابني وطلع زي العريس ورجع عريس. الحمد لله رجعني احلى عريس. شو اخر شيء حكى لك اياه؟ ولا شيء. بتتذكري؟ قال لي يا حبيبتي يما بدي اتغدى افطر، قلت له على راسي يما. بعرفش انه بده يطلع يستشهد ابني، كان بعرف انه بده يطلع يلعب رياضة، والحمد لله اجاني شهيد. الحمد لله، بحمد الله كل ساعة، ويجعل مأواه الجنة، وكلنا على هالضرب هذا فدا الوطن، فدا الأقصى، كلنا فدا الأقصى، كلنا لاحقين. له محمد أول واحد ولا آخر واحد. كل ولادتنا واخوتنا وأهل بلدي وأهل بلادي، وكلنا على هالضرب ماشيين.